واحد إنه سيبدأ شعرا وينهي على حرف الروي فيبدأ الآخر من حرف نفسه. تفضل. ماشي. لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. حتى يراق على جوانبه الدم. ميم. نعم. ما لجرح بميت إيلام. نعم. ميم. تفضل. تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. نون. ما شاء الله. سيتصل. لام. حرف الربي لام. نعم. لعمرك ما ضاقت بلاد بأهلها لكن أحلام الرجال تضيق. قاف. نعم. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم. ميم. ما شاء الله. ما أحسن الصدق في الدنيا لقائله وأقبح الكذب عند الله والناس. سين. نعم. ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي. دال. نعم. دلائل الحب والبغضاء واضحة وإن تكلف في إخفائها الرجل. لام. نعم. ما شاء الله. لا خير في حسن الجسوم وطولها إن لم تزن حسن الجسوم عقول. لام. نعم. لا يمت الحق مهما لا طمع عارضيه قبضة مغتصب. با. نعم. بذا قضت الأيام ما بين أهلها مصائب قوم عند قوم فوائد. نعم. دال. ما شاء الله. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. نعم. همزة. إذا ساء فعل المرء ساءت ظنونه وصدق ما يعتاده من توهم. ميم. ما شاء الله. ملء السلام لتنحني بتواضع والفارغات رؤوسهن شوامخ. خا. خلقنا للحياة وللممات ومن هذين كل حادثات. نعم. تا. ما شاء الله. تعب كلها الحياة فما أعجب إلا من راغب في ازدياد. دال. نعم. دع المقادير تجري في أعنتها ولا تبيتن إلا خالي البال. نعم. لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب ولا ينال العلا من طبعه الغضب. با. مرة أخرى. نعم. ما شاء الله. بصرت بالراحة الكبرى فلم ترها تنال إلا على جسر من التعب. با. مرة أخرى. الحرف الروي أيضا با. نعم. بقدر الجد تكتسب المعالي بقدر الكد تكتسب المعالي من طلب العلا سهر الليالي. نعم. لام. لسان الفتى نصف ونصف فؤاده فلم يبقى إلا صورة اللحم والدم. ميم. ماذا تريد مني الحياة إن كنت في سرها لا تعيش. شين. ما شاء الله. نعم. شمس الأصيل تذوب في الأفق وشمس قلبك تشرق في كل صباح. ما شاء الله. لضيق الوقت كنا نريد أن نواصل مزيدا. عندنا نشاطات أخرى أيضا ربما نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. جميل.